أشرف أنس أشرف أنس أستاذ. jauh karena tidak memang Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. رئيس الحفلة المحترم والأساتذة الكرام والضيوف العظام وإخواني الأعزاء، إني أريد أن أخطب بين أيديكم خطبة وجيزة حول الموضوع الدعوة إلى الله والتوبة. أيها السادة الكرام، إن الدعوة إلى الله من أهم الأمور في الإسلام، ولها أثر بالغ في إشاعة الإسلام وتزكية النفوس وتهذيب الأخلاق، ولهذا رفع الله شأن الدعاة إليه وأبلغ في الثناء عليهم، حيث يقول: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا ريب أن هذا الثناء يحفز الهمم ويلهم الشعور ويخفف عبء الدعوة ويدعو إلى الانطلاق في سبيلها بكل قوة ونشاط. وروى عبد الرزاق عن معمر أنه تلا هذه الآية وقال: هذا حبيب الله، وهذا ولي الله، وهذا صفوة الله، وهذا خيرة الله، وهذا أحب أهل الأرض إلى الله. أجاب الله في دعوته ودعا الناس إلى ما أجاب الله فيه وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أيها المستمعون الكرام، لا ريب أن الرسل عليهم الصلاة والسلام سادة الناس في الدعوة وإمامهم وأفضلهم وخاتمهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي نصح الأمة وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وأتم الصبر حتى أظهر الله به الدين ودخل الناس في دين الله أفواجا. أيها الحاضرون الكرام، إن الأمة المحمدية قد لقبت بخير الأمم على شرط الدعوة إلى الله، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله تعالى عنه لما أعتاه الراية في غزوة خيبر: ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. رواه البخاري. ومن المعلوم أن المقصود من الدعوة إلى الله والجهاد في سبيل الله هو هداية البشر إلى دين الحق وإلى الصراط المستقيم، وإخراجهم من الظلمات إلى النور، ومن الشرك إلى التوحيد، ومن ضيق الأديان إلى وسعة الإسلام، لأن الدين عند الله الإسلام. وإن الدعوة إلى الله تصلح البيئة للحسنات ومحاسن الأخلاق والإصلاح بين الناس وللقضاء على الشرك والبدعات ومنكرات الأخلاق. وأخيرا ندعو الله تعالى أن يوفقنا للدعوة إلى الله. آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.